السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا نواصل مع درس التحكم في المحركات الكهربائية commande des machines électriques أو بالنسبة للسنة الثالثة ليسونس commande des entraînements électromécaniques. كنا شفنا كيفاش نخيروا لي بارامتر ديال ريغولاتور. دينا ان اكزامبل pour un système de premier ordre وختمنا بلا ميثود دي كومبونساسيون دي بول. قلنا لازم نحو لو بول دومينون نيليمينيوه. واليوم ان شاء الله راح نشوفوا ان دوزيام اكزامبل وين يكون عندنا ان سيستيم دو دوزيام اوردر. دون سو كا دونك عندنا دو بول كيما باغ اكزومبل هنايا يقول لك سوا لو سيستيم اش سوا لو سيستيم اش. هذا شوفوا بلي عندنا دو بول لأنه دوزيام اوردر. ومن بعد دونك هو راه 10 هذه كا، وهنا عندي لو بول 1 و لو بول 2. هنا هذا تو 1 في الحقيقة، دونك عندي تو 1 تيكال 40 وعندي تو 2 تسمى عندي دو كونستانت دو طون دونك دو بول. والبول إذا تشفاو كنا نقولو لامدا 1 تساوي ناقص 1 على تو 1. المهم إسوا ثانيتيك الريغولاتور دو تيب بي إي. بي إي معناه بروبورسيونال intégral بحيث دون la fonction de transfert est donnée par la fonction de transfert CS اللي هي KE plus KE sur S. وشنو هو المطلوب؟ المطلوب هو utiliser la méthode de compensation des pôles calculée par la méthode de compensation des pôles. واش تكالكولي؟ تكالكولي les paramètres du régulateur اللي هما le KC le KE تاع الريغولاتور تاعنا. بصح حنا لازم يعطينا ان كاي دو شارج، لازم حنا نحترموه، نخيروا له لي بارامتر هذو ا كونديسيون بشرط انه لو طون دو ريبونس يكون يساوي 30 ملي سكوند ولو فاكتور دامورتيسمون يكون يساوي 0.6. وهذا هو قلنا لو كاي شارج اللي مشروط علينا. دونك اون رياليتي في الحقيقه لو سيستيم دو كوموند تاعنا راح يكون فيه الريغولاتور بي اي اللي هو لا فونكسيون ترانسفير سي اس، لازم نديروه اون سيري مع لو سيستيم اش اس تاعنا اللي هو لو موتور الكتريك باغ اكزومبل هكذا. بيان سور يكون عندي لو روتور باش ندير لا كومباريزون بين مثلا هذه لا فيتاس اللي راهي تخرج ولا فيتاس اللي راني حاب انا تخرج لي. اذا كان كاينه اون ايرور حنا لو ريغولاتور يعطي لي لا طونسيون اللي لازم ناليمونتي بها لو موتور pour obtenir la vitesse souhaitée. وشنو هو سيبوندون قلت نعاود نذكركم باللي لا فارياسيون دو لا طونسيون ديرها الكترونيك دو بيسونس. الريغولاتور يمد المعلومه برك، يمد لا طونسيون اللازمه. يقول لك مثلا لازم لنا 200 لازم لنا 300، بصح شكون يهبط لا طونسيون ولا يطلعها او بورد دو موتور؟ قلنا هي الكترونيك دو بيسونس. اذا نروحو نشوفو نديرو لي زيتاب كومون يعني ديتيرميني سي بارامتر. قلنا اول حاجه كنتلاحظوا معايا باللي لا فونكسيون دو ترانسفير تاعي اش اس راهي مكتوبه دو لا فورم كا سور اس بلس تو 1 عندي اس بلس تو 2، حيث انه عندي تو 1 يساوي 40 وعندي تو 2 يساوي 10 نورمالمون. إذا هنا لازم نخير لو بول دومينو. لو بول دومينو حنا ندو لو ماكسيموم هنا، دونك لازم لو 40 تو 1 يقال 40 هو اللي يعطينا لو بول دومينو. دونك واش لازم عليا أنا لازم نجي نيليميني لو بول دومينو، معناها لازم نقلع هذا. هذه لا كومبونساسيون دي بول. صح كيفاش ندير؟ دونك لازم نخدم لا فونكسيون دو ترانسفير، لازم نخدم لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفيرت اللي هي في الحقيقة سي اس لو برودوي مع اش اس. باش نقدر نيليميني لو بول دومينو لازم عليا سي اس نكتبها بنفس الطريقة،
لأنه علاش؟ لاحظوا معايا، نرجعوا للسي اس كيفاش عطاوها لي. هاي السي اس، دوك نروح نعاود نكتبها وحدها باش تشوفوها مليح. سي اس نكتب اون خير. سي اس تاعي عطاوها لي كا سي بلس كا اي سور اس. وانا باش نقدر نيليميني غدوه ان شاء الله، لانه ما تنساوش بلي قلنا لازم نيليميني المقام مع البسط كي ندير الضرب. دونك لازم نحاول نكتب سي اس دون مانيير وين تسمح لي نلغي الاخر. دونك واش راح ندير؟ تبعوني مليح. راح نوحد المقامات، تولي لي كاسي فوا فوا اس بلس كا اي سور اس. وانا لازم نكتبها من الشكل اس بلس كلكو شوز، لازم نكتبها من الشكل اس بلس تو. هذا كاش حاجه. علاش؟ لانه من بعد راح ندير لو برودوي في كا على اس بلس و اس بلس تو 1 اس بلس تو 2 باش نقدر ندير هذا الاختزال هذا. دونك انا نحاول ما استطعت نكتب السي اس من الشكل هذا. هذا هو الاوبجيكتيف تاعنا باش حابين نخدمو. دونك انا نزيد نواصل نسجل من الاخر تاعي. دونك هنا باش نقدر نكتبها لازم عليا نخرج كا اس سون فاكتور. صح. كي نخرج كا اس سون فاكتور واش راح تولي لي؟ تولي لي هنا بون ندير تساوي هنا، نكتب كاسي عفوا، كاسي ماشي كا اس. كاسي هنا تولي لي اس، وهنا تولي كا اي سور كاسي على اس. دونك هكذا خرجتها من الشكل اس بلس تو، اس بلس اون كونستانت، وهكذا اللي نقدر نختزلها. اذا هذه هي لا فورم اللي راح نستعملها. صح. نروح دوك نحسب كيما قلنا لا فونكسيون ترانسفير اون بوكل. اون بوكل اوفرت فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفرت est égal سي اس. واش خرجت لي؟ خرجت لي كا سي فوا اس بلس كا اي سور كا سي على اس. نضربها في كا سور اس بلس 40 و اس بلس 10. دوكا تبعوني مليح. انا باش نقدر نختزل هذا مع هذا بالصفة فعليا ندي كا اي سور كا سي تيكال 40. لازم باش نقدر نختزلهم. اذا راح نسيبوزي هكذا. دونك واش راح تبقى لي؟ لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفرت est égal à كاسي على اس عفوا كاسي اس بلس 40 على اس فوا كا على اس بلس 40 فوا اس بلس 10. صح. دوكا نقدر نختزل هذه مع هذه وهكذا نلغي لو بول دومينون. دونك لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفرت واش تولي؟ لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفرت راح يبقى لي كاسي سور اس، وهنا عندي فوا كا، وهنا عندي اس بلس 10. كهذاك 10 نورمالمون ولا نسيت برك. لا فونكسيون ترانسفير اللي عطاوها لنا سي 10. دونك هي 10 كاسي، 10 كاسي. دوك نعاود نذكركم، ممكن نسيتو كيما نسيت انا. نرجع شويه للور، نزيدو نرجع للور. فوالا هاوليك كنت نكتبو كا هنايا هو تيقال 10. صح.
دونك هذه لا فونكسيون ترانسفير اون بوكل اوفرت. دونك واش هو المطلوب في لي زيتاب اللي تعلمناها؟ دونك لازم راح نحسب لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل فيرمي. حتى لا كوموند تصرا اون بوكل فيرمي ماشي اون بوكل اوفرت. واش تساوي؟ تساوي لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفرت على واحد زائد لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفرت. الشي اللي يعطيلي 10 cassé sur S fois S plus 10 sur 1 plus 10 cassé le S fois S plus 10. زيد نوحد المقامات لتحت. واش تولي؟ تولي 10 cassé sur S fois S plus 10 sur بون تولي هذه في واحد دونك تولي لي S fois S plus 10 fois 10 cassé sur S fois S plus 10. ودوكا مادام عندي نفس المقام دونك هذا يختزل مع هذا. واش يبقى لنا؟ يبقى لنا 10 cassé sur S fois S plus 10 plus 10 cassé. قلنا هذه نذكركم باش ما تنسوش هذه هنا بلوس لأنه عندي هذه في هذه زائد هذه. دونك اس واحد في هذه هي اس فوا اس بلوس 10 بلوس 10 كاسي. فوالا هذه لا فونكسيون ترانسفير اون بوكل فيرمي ولازم نكتبها سو لا فورم كانونيك. لا فورم كانونيك واش تقول؟ لازم نحاول نردها من الشكل كا سور 1 سور اوميغا 0 او كاري اس او كاري plus 2 fois le facteur d'amortissement sur oméga 0s هنا s au carré plus 1. لازم نكتبها من هذا الشكل باش نقدر من بعد نبوزي لو فاكتور دامورتيسمون اللي شرطوه لي ونقدر نحسب لو طون دو ريبونس تاعنا. ايوا دوكا واش غادي ندير؟ نجي سامبليفي لا فونكسيون دو ترانسفير نتاعي. اول حاجه ظاهر انه لازم نخرج 10 كاسي اون فاكتور. هكذا نخرجها من تحت دونك تولي لي 10 كاسي sur 10 كاسي. واش تولي لي؟ ولا الافضل لا الافضل نشوف نشاط المقام قبل. ياك شوفوا نشرو المقام اولا ثم ثم ندير واش كنت راح ندير. دونك 10 كاسي نخلوها كيما راهي. هنا تولي لي اس او كاري اس فوا اس بلس 10 اس بلس 10 كاسي. فوالا دوكا نقدر نخرج 10 كاسي اون فاكتور 10 كاسي اون فاكتور. واش تبقى لنا؟ 1 sur 10 كاسي اس او كاري تري بيان. ومن بعد 10 sur 10 كاسي فوا اس مليحة بلس 1 و 10 كاسي تروح مع 10 كاسي. دونك واش تولي لي؟ une fonction de transfert en boucle fermée, une fonction de transfert en boucle fermée غادي تساوي لنا واحد على 1 sur 10 كاسي اس او كاري بلس نورمالمون 10 مع 10 تروح 10 مع 10 تروح تبقى لي 1 sur كاسي 1 sur كاسي اس بلس 1 صح. دوكا نجي نشوف واش عندي.
هذه 1 sur 10 كاسي على بالي بلي تساوي 1 sur أوميغا 0 au carré. وعلى بالي أيضا بلي 1 sur كاسي تساوي 2 fois le facteur d'amortissement sur أوميغا 0. دونك نستعمل لي دوز إيكواسيون هذو باش نخرج كاسي. على جال نقدر نجيب لوكاتيك أنا عندي لو فاكتور d'amortissement بصح ما عنديش أوميغا 0. دونك il faut quelque part éliminer أوميغا 0. يبقى لنا غير الفاكتور d'amortissement باش نحسبو به كاسي. اون فوا عندي كاسي نقدر نجيب كاي. واش عندي دوكا كيفاش نقدر نلغيها؟ سهله، نقدر ندير هذه او كاري. دونك تولي لي 1 sur كاسي او كاري تساوي 4 إبسيلون او كاري sur أوميغا 0 او كاري. هكذا. ونقدر من بعد نقول باللي كاسي. دونك هنا نقدر نعوض ديريكتومون هذه، نعوضها بهذه. دونك تولي لي 1 sur كاسي au carré est égal à quoi? Est égal à 1 sur 10 cassé fois 4 epsilon au carré. دونك نقدر نختاز الكاسي au carré منا مع كاسي منا. قلنا 1 sur كاسي est égal 4 epsilon sur 10. دونك خلاص كاسي est égal كاسي égale 10 sur 4 إبسيلون au carré. donc كاسي تيجال 10 على 4 في 0.6 مربع ويساوي نشوف دقيقة واش يساوي لأننا مانيش حاسبها. تخرج لي 6.94 تخرج لي 6.94. اون فوا عندي كاسي لازم نعاود نرجع نذكركم بلي حنا كنا دينا كاي سور كاسي ديناها تساوي 40 باش نديرو لا كومبونساسيون دي بوان. دونك واش معناها؟ معناها نقدر نحسب ديريكتومون كاي اللي هو 40 كاسي يساوي 40 في 6.9 يعطي لي 277 فاصل 77. يعطي لي 277 فاصل 77. وهكذا راني ديترمينيت لي بارامتر كاي وكاسي. واش نلاحظوا اعتمدت غير على لو فاكتور دامورتيسمون. دوكا نقدر نروح باش نحسبوا لو طون عفوا باش نحسبوا واش يسموه لو طون دو ريبونس. لازم علينا نستعملوا واحد لو غراف انا ما طلعتوش هنا، يمكن كاش نهار نعطيه لكم بصح نقدر نرسمو عادي. نرسم لكم لابيكري كيفاش يجي. نقدر نرسم كيفاش يجي. يعطينا لو طون دو ريبونس. يعني نقدر نرسمو وان شاء الله كي تدخلوا تقراو نعطي لكم. عندنا واحد لو غراف هكذا تقريبا يجي هكذا تقريبا. هنا عندي لو فاكتور دامورتيسمون، هنا عندي لو طون دو ريبونس. دونك بالنسبه للسيستيم دوزيام اوردر نقدروا نعرفوا لو طون دو ريبونس à partir du facteur d'amortissement مثلا. هذه هي تقريبا، هذا هو. دونك نقدر نشوف اسكو لو طون دو ريبونس تاعي راه كيما يطلب ولا ماشي كيما يطلب. واحيانا ما عنديش غير عفوا عندي هنا لو طون دو ريبونس فوا اوميغا 0.
دونك اون فوا عندي اوميغا زيرو وعندي لو طون دو ريبونس نقدر نعرف تي ار. هذا هو. ممكن بالك ان شاء الله في حصة واحدة اخرى نطلع لكم الجراف. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوني. دونك انا في لي ميثود نحبس هنا باسكو دو تروازيام اوردر نديروها بنفس الطريقة في الكومبوزيسيون دي بول. الخطرة الجاية إن شاء الله تشوفوا ميثود كيما يقولوا هما اكسبيريمونتال ماشي اناليتيك كيما هذه، باش نختموا هذا الشابيتر وندخلوا في الأمور اللي تتعلق بالإلكترونيك دو بيزونس. نعاود نذكركم باللي قلنا حنا عندنا اون بارتي اللي متعلقة بلا ريغولاسيون بلا سيرفيسمون من حيث اختيار لي ريغولاتور لي بارامتر، بصح ما يكفيش، لازم نروحو نشوفو كيفاش تدخل الإلكترونيك دو بيسونس بور اسيوري لي فالور اللي يدمونديهم لو ريغولاتور تاعنا. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. في درس اخر نتلاقاو ان شاء الله، نشوفكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.